هادوك اللي كيقولوا مارتيل او الشمال فيه الماكلة غاليه، الا قلت لكم الاثمنه ديال هاد السندويتشات العامرين والبنان غادي تصدموا. والا بغيتوا الصراحه، انا ما كرهتش سندويتشات بحال هادو في مراكش، نادرا فين كنلقاوهم. review اليوم غيكون على سناك بابلو اللي كاين امام سينما الريف وفي الصف ديال اشهر برج في هذه المدينه. وتحية لهاد الشباب اللي جابوا معاهم تجربه كبيرة من فرنسا، تجربه اللي خلاتهم يخرجوا واحد الخبز ديال الساندويتش خاص و sauce maison. ردوا البال، البلاصة راها صغيره، عولوا على l'emporter و livraison. وللمعلومه، ال livraison راه كيديروها في مارتيل وكابو نيغرو، والاثمنه عندهم مناسبه، بيتزا ابتداء من 26 وساندويتشات ابتداء من 38. البيتزات ديالهم style napolitain، هاد النوعية قليله في les fast-food، كتكون غير في المطاعم الايطاليه. خدينا البيتزا poulet champignons ب 55، اما البيستو gambas 60. هادو كيخرجوا ب sauce blanche واللي حتى هي sauce maison. بيتزا كتكون رقيقه ومرخيه. باش عجبوني، كيخدموا مكونات الجودة ديالها زوينه. بالنسبة للجناب، غير يزيدوا يحمروها شويه. نصحكم بالبيساب، راه تماما كيف ما كيقادوا الايفواريين. وذقت عندهم احسن تاكوس تقدروا تلقاو في مارتيل او حتى تامودا باي. واكيد السر جاي من الجودة باش كيخدموا، وخصوصا la sauce blanche. هذا التاكوس ايطاليا ب 52، هذا ساندويتش le cheesy ب 42 درهم، تلقاو فيه البصله المقرمله، الدجاج mariné زائد ال dinde fumée. من غير جوده الخبز maison ديالهم، كاينه البنه. الحاجة الوحيدة اللي عندي اهم من البنه هو النظافه، وهذه حاجة عندهم، زائد كيخدموا بالعبار. انا شخصيا كيعجبني ال frites maison على ال frites surgelées اللي تيكون في اغلبية ال fast-food. وهذا واحد من ال best-sellers عندهم، النان crispy ب 48 درهم، وتيكون فيه الدجاج مقرمش مع الشيدر. واللي جربوا يعطيني الراي ديالو الصريح، وكنتمنى لكم عطله سعيده.